وصلي على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا أبدي ناس الحق المسيح وعلى آلي أقدره من دار العظيم. اللهم صلي على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا أبدي ناس الحق المسيح وعلى آلي أقدره من دار العظيم. اللهم صلي على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا أبدي ناس الحق المسيح وعلى آلي أقدره من دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي وقدره من دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي وقدره من دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي وقدره من دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي وقدره من دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة العائلة مركز الفهود والمعاني ونور الأكوان المتكلمة العادلية صاحب الحق رباني البرق الأصلاح نزول الأرباء المالية لكل متعرض من البهور والأوهام ونور كمال الذي ملأت به كونك العائم بأمنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تغدنا منها وروشها عين المعارف الأقوام صراطك التام من الصبر اللهم صل وسلم على قناة الحق من حق الكذب الأبر إفادتك منك إليك إحالة النور المترسل صلى الله عليه وعلى هذه صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة البارية والياقوتة المتعقبة العائلة مركز الفهود والمعاني ونور الأكوان المتكاملة الآدمي صاحب الحق رباني البرق الأصلح المزود الأرباح المالية لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك العائد بأمثلة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها وروش عين المعارف الأقوام صراطك التام اللهم صل وسلم على قناة الحق من حق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إعادة النور المترسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائلة مركز الفهود والمعالي ونور الأكوان المتكلمة العالمي صاحب الحق رباني البرق الأصلح نزول الأرباء المالية لكل متعرض من الظهور والأوهام ونور الكلام الذي ملأت به قبل أن المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تغنى منها وروشها بصراطك التام الاسقر اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز الاعظم افادتك منك اليك احالة النور المترسل صلى الله عليه وعلى اله صلاة تعرفنا بها اياه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا
إلا الله لا إله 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 إلا الله لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام الله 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 Allah, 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 Allah.
بفضل الله منا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزا الله عنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم خير ما وآله. جزا الله عنا شيخنا وسيدنا إلى ربنا أبا العباس أحمد بن محمد الشجاعي رضي الله تعالى خير ما وآله. جزا الله عنا جميع الشيخ والوالدين المقدمين خيرا. اللهم يا ربنا بسرك المكنون وسريان سره في الكون وسر الاسم سر عين الذات وحق حق عين الذات الذات وباسمك العظيم واسم الذات وباسمك الشامل للذوات الظاهر الذي به قد استتر ظهور عن كل فهم قد خضر رب بما يغيبك المعين وسر سر علمك المصون وببهايتك المخفوف وجريان القلب المغفور وباختفاء باطن الذي ظهر سبحانه من ظاهر قد استتر بكتابه المسطور في عالم الاسم الدهور وبالصمودية للصمدان بالربوبية للرحمن وحدية العيان قبل بروزها الى الاكوان وبالالوهية للازمان بالمعية بلا مكان حق حق عينك العلوي وسين كفسك السفلي وعين غيبك وصار الصمد ونون مكنون عيون الهمد وقاف قران وصار السد وكنز كنز مال من فضله وعاي حمد احمد المكرم وداره وميمه المطلسم وسر الاملاك وجاه العظم الكافر بن ولا الحرم ونبذة العلم ونبذة الدين ونبذة الوجود شكرت اليك اني لما انزلت ربي انت الي من خير فقير بت وقد توصلنا بذي الاسرار اليك يا منمر الانوار وبالحقيقه المحمديه بالعبوديه مع عبديه واحمديه ومع لهضرتين من الكمالات بقاب قوس المستوى صرير لك وابي توسل غير السماء انت جعل ارسلاكنا في حبك حبك وهو متدل قربك وسلك بنا مسالك النجاه ونجنا رب من الافات ويسر الرزق الاهلال بلنا يا ذا الجلال والجمال اذهب بنا ايوب نصر واغفر ذنوبنا
ولا كلا ولا تشبر بنا عدونا ولا تسلل ظالما ظلوما ولا ضيفا غير يوما وطهر النفوس والارواح والقلب والاسرار والاصبع يا رب فوق الفوق رب الماء ورب تحت تحت في الظلماء بملكوت جبروت راموت قلبه مجرم داموت بعالم الغيب وعالم النوت وعالم السماء بالسموت بالعز والكمال والبهاء وكبريائك بالثناء الف قلوب الخلق للجهاد يتترى قائما لماجي وايدا بنا على اجل في شهرنا هذا وتالي ودل جميعنا لوجه ميسر ولا تخيب لرجاء الوطن وهب لكل سالك مريد ضيفنا المراد بالمزيد وطيره بعيد كل البول واكشف لنا حضرات الكون يتاوي شاهدك انت انت حق يقين ربي بتنبت واسكن ربي بما يغيب وتويد كل تاج محبوب ومن بسير وسير الاسم وعظه بعزيز يسمي والتكفير مؤونة الايال ما دام في ميدان ذاك الهالي وهب له مواهب السنيه دون خير شر مرضيه وربي من كريد يواكي وارتقي ومركب النجاه وامن بسير الاسم وعظه بعزيز يسمي وافتح له الهي فيما نرتجي خير الفتو يا كريم الفرج وافتح لنا الهي فيما نرتجي خير الفتو يا كريم الفرج من فدد المهيان والجن والموات وهب للذبل وللسكرات ولو من ضريها وانسي وشر وحملات ايسي واعط الكتاب باليمين وثقل الميزان يا معين على صراط جلك البرق وما شابه من لهز ظرف قرسما اللهم نجينا من الحساب واللقاب وارزقنا في لقفص الباب ولتستجب دعاء من دعاك وثبت الرمر جاري ذاك يا رب باسمك العظيم القدير وجاه ذي الجاه الشفي الهاشم اختم لنا بالخير والسعاده وهب لنا الاوساك والزياده وصل يا رب وسلم على محمد عين الولي والهدى واله ومن تلا الى القيام ما وجه وصب الغمام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق الناس والحق بالحق ونادي الى صنادك المستقيم وعلى اله قدر ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.